السي أويحيى رفضوا الآن يعيب عليه مناضلين ال RND قبل مناضلين آخرين. إلا يساند الرئيس هذه المساندة الرئيس، وإلا راهو مع الجيش هذه دعم للجيش، وإلا راهي مصلحة وطنية هذه مصلحة وطنية ومش مشارك فيها غير واحد. وإذا يطلب باللي سعداني ما يحضرش، أنا ما نحضرش ونخلي التجمع يكون ويجي يشرف عليه هو. مازال عايش في التسعينات، بكل صراحة عايش في التسعينات. قضايا شخصية بين جبهة التحرير وال RND، احنا لا نساند أويحيى أبدا، قلنا هذا الشيء، قلنا ما عندناش ثقة فيه، انطلاقا من ما عندناش ثقة فيه لأن مش مخلص مع الرئيس، هو شخص يريد أن يترشح في الرئاسيات القادمة. خطأ سياسي أن جبهة التحرير تساندو ولا تمشي معاه حتى نص خطوة. احنا نديرو السياسة، ما راناش نديرو في التجارة. وهذيك أرواحهم partager وأرواحهم نجيبوا زوج أحزاب ثلاثة ونديروا حكومة، هذه انتهت. كان غيابه غياب فردي، مش غياب RND، غياب فردي حسبوا عليه ناس ال RND مش أنا. ليس له موقع، وكيل غراب جاي مشي، مشيت الحمامة غدا مشيتو، ليست لها موقع تبعات تماما. من يعتقد أنك يغيب ال RND ما تمشيش، كيغيب أويحيى ما تمشيش، راه غلط في حساباته. سيغيب أويحيى وتمشي الأمور كل تمشي. ديروا l'article 51 باش قال واحد فيكم ما يجي، اقعدوا لهيه خلونا حتى نشدوا احنا الرئاسة ومن بعد نشوفوا. هل كلامك اليوم معناه الطلاق مع ال RND أويحيى؟ طلاق بالثلاث، هل كلامكم معناه طلاق بالثلاث؟ مع أويحيى نعم، ومع ال RND لا.